السلام عليكم. دونك دائما مع لا ريزوليسيون دو بروبليم باقي فيهم مشكل. دونك اللي درنا البارح وحتى اللي درنا اليوم كاين اللي يقدر يجاوب، كاين اللي كيقرب الجواب، كاين اللي ما كيجاوبش، كاين اللي ما كيعرفش منين يدخل لو بروبليم. لا رضي عليكم، فاش كيكون عندي ان بروبليم كنحلل بعدا. مازال دابا مثلا عندي هنايا راه غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون باش الا توضروا لكم ولا سمعتوا غتلقاوهم. ان homme âgé de 42 ans، يعني واحد السيد، واحد الراجل عنده 42 ans ياك، a trois enfants qui ont respectivement، يعني على التوالي، واحد عنده 12 14، واحد عنده 12، واحد عنده 8 ans. Donc combien d'années l'âge du père sera-t-il égal à la somme. Donc combien d'années، هذه هي لا كيسيون. شحال خاص يدوز، حيت دابا كاين اللي كيسحب وكيجمع هادو كيقول لك راه ما كيعطينيش. شحال خاصو يدوز la somme de l'âge du père sera-t-il égal à la somme de ces trois enfants. La somme l'âge ديال لو بير غيولي كيساوي المجموع ديال لي زونفون بثلاثه. الا جمعنا لاج ديالهم كيعطينا لاج ديال لو بير، ماشي دابا، هذا هو لاج اكطويل اللي عندهم دابا حاليا، هذا هو لاج ديالهم. و كومبيان داني هاد المده اللي غدوز ما عرفناهاش. اذا انا شنو كندير ملي غدوز هاد المده، شنو هي المده اكس ما عرفناهاش. اكس سوا اكس لو نومبر داني شيرشي، يعني اللي كنقلبوا عليهم مزيان. دونك لو بير بزاف منكم شنو داروا، هذا كيديروا 8 بلس اكس مزيان حيت تزادت عنده المده، هذا حتى هو تزاد عنده 12 بلس اكس يعني مثلا، وهذا 14 بلس اكس، وهذا كديروا ليه 42. لو بير ما كتزيدوش ليه مالو، هو غيتفيكس عليه العمر حتى هو غادي تزاد ليه. وكاين واحد شي دي زيلاف شنو داروا، كيديروا لك 8 اكس، يعني الا عندك انت دابا 8 سنين دا 16 سنين غتولي عندك 80 عام، حيت 8 في 10. لا راه كنزيدو ماشي كنقصو، ماشي كنضربو، كنزيدو هذيك المده دا 16 سنين غتولي عندك 18 سنه. دونك هذا هو لاج ديك في هاد الوقيته هادي، الا جمعنا هادو كيعطيونا هذا. دونك انا كنكتب ليكواسيون. دونك 8 plus x plus 12 plus x plus 14 plus x est égal 42 plus x. هنا حطيت كنحل دابا ليكواسيون x plus x plus x، درهم زائد درهم زائد درهم هي 3 دراهم، موان اكس غنجيب هاد اكس عند لي زيكس ديالو، و 42 غندي عند هاد لي نومبر، موان 8 موان 12 موان 14، بدلت ليهم لي سين كاملين انا بدلو الاماكن ديالهم. 3 اكس موان اكس، الله يرضي عليكم هاد اكس هذا راه هي واحد اكس، عوض ما كنقولوا واحد درهم كنقولوا درهم. اذا ملي كنجمع 3 اكس موان 1 اكس هي 2 اكس. هادي 42 موان 20 غتعطينا غير بشويه عليكم، تبغى تنقصوا 8 وتنقصوا موان 20 هي 22 موان 14 هي 8. هنا اكس حيت عندنا لا ديفيزيون لا مولتيبليكاسيون كتحول لا ديفيزيون، ماشي بحال الا عندي، حيت دابا كيدير 8 بلس اكس، راه الا عندي هادي ايكالا 8 ديك الساعه غنقولوا اكس ايكالا 8 موان 2، لاديسيون كيتحول لا سوستراكسيون. اما هنا عندي الضرب كيتحول للقسمه، 8 sur 2 هي 4. دونك كنمشي ندير لا فيريفيكاسيون. لا فيريفيكاسيون هذاك اللي عنده 8 سنين شحال غتولي عنده 2 زون، هذاك اللي عنده 2 زون غتولي عنده 16 زون، هذاك اللي عنده 14 زون غتولي عنده 20 زون، و لو بير غتكون عنده 46. كلهم غتزيدو لهم 4 سنين. الا جمعنا دابا هادو 20 30 40 48، اذا فين كاين المشكل
لأن خص تعطينا دونك 8 12 12 16 غلطت في ليليف هذا شتي راه كي لا هنا 14 بلس 4 هي 18 غتكون عندها 18 دونك 18 بلس 30 46 هي هذيك دونك إلا جمعتو هادو غيعطيوكم 46 دونك لو نومبر d'années cherchées دونك كنكتب لا فراز في الاخر دونك l'interprétation le nombre d'années cherchées ولا après 4 ans يعني اللي كتبتي مزيان le nombre d'années cherchées est 4 ans. غادي ناخد ان اوتر بروبليم. هاد لو بروبليم الاخر كيشبه شويه لهذا ولكن ديما نفهمو البروبليم هو الاول الا ما فهمناش ما غاديش نجاوب. مريم اي احمد دو فخير اجي ريسبكتيفمون مريم عندها 2 ans 14 ans يعني على التوالي واحمد عنده 2 ans. Donc combien d'années la somme de leur âge sera-t-elle 60 ans. شحال خاصو يدوز باش تولي عنده الا جمعناهم كيعطيونا 60. دابا الا جمعناهم ما عطاوناش 60 ولكن كدوز واحد المده هذيك المده هي اللي ما عرفناش سوا اكس لو نومبر داني chercher donc مريم عندها 14 ans 14 ans ملي غدوز داك لو نومبر 14 بلس اكس بلس احمد عنده 12 غتكون عنده 12 بلس اكس الا جمعنا هذا بهذا كيعطينا 60. انا حطيت ليكواسيون ملي كنحط ليكواسيون كلشي كيولي ساهل اكس بلس اكس 2 اكس 60 باردون 60 موان 14 كنحول هادو وكيتبدلو موان 12 2x égale 60 moins 26 14 مع 12 26 غادي تعطينا حيت 60 الا حيدنا منها 14 و 12 هي 60 غنحيدو منها 26 دونك غتبقى لنا 34 جو كخوا هادشي 40 50 هي هاديك دونك x égale 34 la multiplication غتعطينا la division égale à 17 دونك نمشيو نشوف واش فعلا الا دازت 17 سنه واش الا جمعناهم مريم الا دازت 17 سنه غتولي عندها 31 ans احمد غتولي عنده 29 ans الا جمعناهم كيعطيونا 60 دونك الجواب ديالنا صحيح دونك لو نومبر d'années cherchées et 17 ans. غادي ناخد ان اوتر بروبليم. هاد لو بروبليم عاوتاني خصنا نركزو معاه ديما قبل ما نحط ليكواسيون ولا حتى حاجه كنبدا غير نخربق مع راسي في الورقه كنفهم بعدا اول ندير لانتربريتاسيون لهاد لو بروبليم. Un jardin a une forme rectangulaire جايه من rectangle من مستطيل. اذا واحد لو جاردان بهاد لا فورم هادي ديال المستطيل الى 20 mètres de moins dans la largeur que dans la longueur يعني la largeur قل من la longueur ب 20 متر طول فايت العرض ب 20 متر ماشي الطول فيه 20 ولكن هو فايت العرض ب 20 الا كان العرض فيه 2 الطول غتكون فيه 22 كان لا لارجور فيه 4 لا لونغور غتكون فيها 24 يعني هي بلس دونك قلت اش كنقول دابا الا كان العرض فيه 2 هذا غتكون فيه 22 كان العرض فيه 4 هذا غتكون فيه 24 اذا الا عرفت العرض غنعرف الطول وهذا العرض منين غنجيبو ما عرفتوش اول حاجه هو غنعطيه اكس لهذا العرض هذا والطول شنو غادي يكون كاين اللي كيدير ليه 20 اكس راه ماشي غتضرب اكس في 20 راه غير كتزيد ليه 20 اكس زائد 20 هاد الطول ها العرض الا عرفت اكس غنعرف العرض وديك الساعه غنزيد ليها 20 ولا عطيني الطول. هنا كنبدا نشد المعلومه لي زانفورماسيون. La longueur totale de la clôture
qui lenteur est 250 mètres. يعني هذا اللي دايرها بالمستطيل كامله فيه 250 متر. شكون هو هذا؟ هذا زائد هذا زائد شنو هو المحيط؟ هو لو بيريمتر. لو بيريمتر هو هاد لا لونغور بلس لا لارجور بلس لا لونغور بلس لا لارجور. داكشي علاش كنديرو جوج من العرض وجوج من الطول. هادو كيعطيني 250. دونك اذا شنو غادي ندير؟ غنحط بعدا قلنا اكس سوا اكس لا لارجور du jardin. Donc, il a qu'un x, voilà la largeur, plus la longueur, fois 2. حيت العرض في جوج والطول في جوج. اش كيعطينا لو بيريمتر؟ شحال هي؟ 250 متر. انا حطيت ليكواسيون وانا مازال ما كملتش لو بروبليم اشنو باغيين. اذا في الاخر باغيين لاغ دو سو جاردان، المساحه. ولكن المساحه حتى نعرفوا العرض ونعرفوا الطول ونحسبوا المساحه. غنحل ليكواسيون x plus x هي 2x plus 20 fois 2 égale 250. والله يرضي عليكم راه كتنساو لو ديفلوبمون. راه ما تسناش ديما يقول لك ديفلوبي باش انت دير لو ديفلوبمون. راه شحال من واحد دار 2 fois 2x دار 4x بلس 20. ما نضربش جوج فاش راه هنا كاين لي بارونتيز جوج غنضربوها في هادي ونضربوها في هادي. بلس 40 ايكال 250. 4x غنحول 40 لهنا غتولي موان. حيت خصنا نخلي اكس بوحدو هنايا. اشنو غتعطيني 4x 250 موان 40 هي 210. حيت 50 الا حيدنا من 40 هي 10 مع 200 هي 210. مزيان. انا لقيت هنايا غادي نجي نكمل الفوق. دونك x عندنا لا مولتيبليكاسيون غتعطينا لا ديفيزيون 210 sur 4. دونك هي 52,5 متر. هذا la largeur. Donc la longueur, donc la largeur est 52,5 et la longueur est بلس 20. خصنا نزيدو لها 20 هي 62,5 حيت قلنا الطول فايت العرض ب 20 متر. مزيان. ملي لقينا العرض والطول راه ديك الساعه شنو بغينا؟ الوغ l'aire de ce jardin est المساحه ديال المستطيل شنو هي؟ الطول في العرض لا لونغور فوا لا لارجور 52,5 fois 72,5 est égal 3806,25 mètres au carré. متر فوا متر لا سيرفاس كتكون متر او كاري. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.